طب يلا مد ايدك، ما بتاكليش ليه؟ طب اشرح لي ايه الاكل ده؟ بص يا ستي، اللي قدامك ده نخوص. ايه؟ نخوص يعني عباره عن ايه؟ ده عباره عن عيش مهروس معاه نخاع جاموس، حاجه ترم العظم كده. مش عاجبك صح؟ بلاش. طب تجربي البقلوز؟ ماشي، اللي هو ايه؟ بلح باللبن. حلو ده. اتفضلي. حاطط لك بقى عليه دهن جاموس انما هو يستاهل. ليه كل حاجه بتحطوا فيها الجاموس؟ انتوا بتمسكوا الجاموسه كده تفرتكوها؟ انت ليه اصلا بتفطر جاموسه على الصبح؟ خلاص شكرا، انا مش هقدر اكل الاكل ده. لا، ما انت لو ما اكلتيش انا مش هاكل. والله يبقى احسن لك، اصل انا مش هعرف اكل الحاجات دي. وبعدين انا لما بجوع بتصعب عليا نفسي. طب ممكن كلينكس؟ ايه الكلينكس ده؟ شاوري لي هو فين في الجاموسه وانا اجيبه لك على طول. كل حاجه بالجاموسه، كل حاجه. هي دي ارض النعام ولا ارض الجاموس؟ ارض النعام. طب ما انت لازم تاكلي حاجه، ما هو يعني اعمل ايه؟ طيب اجيب لك فاكهه؟ اكيد لا. ايوه طبعا. اجيب لك فاكهه؟ مش فاكهه من على الشجره؟ اه من الشجره طبعا، امال منين يعني؟ لا تكون من الجاموسه هي كمان. لا ايه يا سليم. احنا بناكلهم للجاموسه بس يعني.